اسمي زهروانية. مرحباً بكم من جديد. أنا الجنية زهروانية. في حلقتنا السابقة تناولنا موضوع العرش، واكتشفنا أنه ليس مجرد كرسي يجلس الله عليه، بل هو مصدر الطاقة الكبرى. كما تطرقنا إلى العلاقة بينه وبين الكرسي الذي سيخلقه لاحقاً مع الكون، وللحفاظ على تسلسل الأحداث وترتيبها في عملية الخلق التي بدأها الله، سنكمل سرد قصة الخلق من حيث توقفنا. بعد خلق العرش شرع الله في بناء مؤسستين عظيمتين، اللوح المحفوظ والقلم. واستكمالاً لرحلتنا عبر عالم الشهادة، سنبحر أولاً في تفاصيل مؤسسة القلم، هذه المؤسسة التي تعد الهيكل الثاني من هياكل الله الثلاثة على منصة عالم الشهادة. ما هي مؤسسة القلم؟ وما هي وظائفها؟ هذه الأسئلة وغيرها سنناقشها في حلقة اليوم. يقول الله تعالى: نون والقلم وما يسطرون. القلم هي مؤسسة عظيمة خلقتها قدرة الله، مصدر المعرفة والحكمة، فهي تشبه سجلاً ضخماً يسجل الله فيه كل ما كان وما سيكون. يعد القلم من أقدم المؤسسات التي خلقها الله تعالى، بل هي أولها على الإطلاق حتى قبل خلق العرش ذاته. يشبه بشبكة كونية بسط الله تعالى من خلالها سيطرته على الوجود، وفرض إرادته المطلقة على العوالم الثمانية. تعد مؤسسة القلم من أهم المؤسسات في الوجود، بل هي بمثابة العمود الفقري له، تنظم سير الأمور فيه وتحافظ على توازنه. توصف هذه المؤسسة بأنها شجرة عملاقة تقع على يمين العرش، ترتبط به وتتزود منه بالطاقة، تتغلغل جذورها في أعمق أرجاء عالم الغيب، بينما تلامس فروعها الضخمة سماء عالم الشهادة. تمثل هذه الشجرة رابطاً وثيقاً بين هذين العالمين، فهي بمثابة قناة اتصال بين الله وكيانات العوالم الثمانية كلها المحبوسة داخل عالم الغيب. من خلال هذه الشجرة يتحكم الله بأرواحهم ويسير حياتهم ومصائرهم. في بداية الخلق، عندما كان الوجود غارقاً في بحر من الفوضى، غرس الله تعالى شجرة فتية بجانبه. حملت هذه الشجرة في أغصانها أعشاشاً لكيانات عوالم النور، تلك الكيانات التي ضمها الله تعالى إليه في رحلة الخلق. مع مرور الوقت نمت الشجرة الفتية بشكل هائل حتى غطت أوراقها وأغصانها الوجود كله، وبتوجيه من الله تعالى سيطرت كيانات النور على العوالم الثمانية ونظمت شؤونها وحققت التوازن فيها. كبرت هذه الشجرة وامتدت أغصانها أكثر فأكثر في عالم الغيب، وتشابكت لتشكل شبكة تغطي كل شيء. صارت كيانات عوالم النور كالنحل، ينتشرون ويتوسعون أكثر، حاملين معهم حضارة النور. ازداد شعاع النور الإلهي تألقاً عبر ربوع الوجود كله، وباتت كيانات النور من أماكنهم ومواقعهم عبر الشجرة وفروعها تنقل أوامر الله تعالى وتتلقاها في الحين. ظلت كيانات النور تراقب وتجمع المعلومات وتدون كل ما يجري في الوجود، من أصغر الأمور إلى أعظمها، من حركات الكواكب إلى دقات قلوب البشر، كل هذا من أجل تأمين المعرفة ونقل أوامر الله تعالى إلى جميع أنحاء الوجود بدقة وسرعة فائقة. بعد أن خلق الله تعالى العرش وخلق الموت، ربط الشجرة بالعرش وسماها القلم. هذه الشجرة هي المؤسسة التي ستكون مسؤولة عن خلق الحياة بشكل مباشر. كيف ذلك؟ إن شجرة القلم المعروفة أيضاً باسم شجرة الأرواح هي رمز عميق لقدرة الله تعالى وعظمته، فهي تمثل سراً من أسرار دورة الخلق والتنقل بين عالم الغيب وعالم الشهادة. تمتد جذور شجرة القلم إلى أعماق عالم الغيب، حيث تلتقط الكيانات الميتة وتتغذى على هذه الكيانات، مستخدمة إياها كنماذج أو مواد أولية لخلق أرواح جديدة. تحيا وتنمو تلك الأرواح على أغصان شجرة القلم كأوراق في عالم الشهادة بجانب الله تعالى،
ثم تموت وتتساقط بأمر الله وتعود إلى أعماق عالم الغيب. تشكل رحلة الأرواح بين عالم الغيب وعالم الشهادة دورة أبدية لا تنتهي. تعود الروح بعد انتهاء رحلتها في عالم الشهادة إلى عالم الغيب لتنتظر دورها للعودة من جديد. تشبه هذه العملية تساقط أوراق الشجرة في فصل الخريف، حيث تموت الأوراق وتعود إلى الأرض، ثم تعود للحياة في الموسم القادم. تلعب شجرة القلم دوراً محورياً في دورة الخلق والتنقل بين عالمي الغيب والشهادة، فهي المسؤولة عن رحلة الأرواح من الموت إلى الحياة ومن الحياة إلى الموت. في شجرة الأرواح توجد شجرة فرعية موصولة بها تعرف باسم شجرة الأنفس، وهي موجودة تحت الكرسي في الكون. ترتبط هذه الشجرة بموضوع النفس والشجرة المباركة، وسنتناول شرحاً أكثر تفصيلاً عنها عند التطرق إلى عملية خلق الكون وكيفية إطلاق الحياة فيه. يسيطر الله على الموت والحياة في الكون من خلال شجرة الأرواح، ولذلك تسمى أيضاً شجرة الأجل. ترتبط هذه الشجرة ارتباطاً وثيقاً بمؤسسة الساعة، والتي تعد جزءاً من مؤسسات اللوح المحفوظ. بعد الانتهاء من بناء مؤسسة القلم وتحديثها، شرع الله مباشرة في بناء الهيكل الثالث، وهو اللوح المحفوظ. ما هو اللوح المحفوظ؟ اللوح المحفوظ مؤسسة عظمى تقع على الجهة اليسرى للعرش، يعد بمثابة ذاكرة الكون، حيث يحفظ فيه كل ما يتعلق بالكون من نشأته إلى نهايته، بما في ذلك الأرشيفات، جميع المعلومات عن جميع الأكوان التي خلقها الله وكل التجارب التي خاضها وأعمال الخلق، أسرار الرب، كل ما يتعلق بعالم الغيب. يتكون اللوح المحفوظ من هياكل متعددة، كل منها يمثل عنصراً هاماً في نظام الكون، ونذكر من أهم هذه الهياكل مؤسسة الساعة. هي مؤسسة هامة جداً تضم ملائكة عظام مثل عزرائيل وإسرافيل، تحدد الساعة بدء ونهاية كل كون جديد، فهي تمثل عداداً زمنياً هائلاً يراقب مسار الكون ويحدد الوقت المحدد لقيام الساعة ونهاية الحياة لكل كائن على كل كون. مؤسسة الكتاب المرقوم هي بمثابة ذاكرة رقمية للكون، حيث تحفظ فيها كل بيانات الخلق من قوانين إلهية وبرمجيات عن الأكوان التي خلقها الله. تعمل هذه المؤسسة كذاكرة بنظام رقمي متصل مباشرة بمؤسسة القلم، الذي يمثل نظام تشغيل للكون كله. وظائف مؤسسة الكتاب المرقوم: حفظ بيانات الخلق. تحفظ في هذه المؤسسة جميع البيانات المتعلقة بالكون من قوانين فيزيائية إلى قوانين أخلاقية. تحديث نظام تشغيل الكون. تزود مؤسسة الكتاب المرقوم مؤسسة القلم بالبيانات اللازمة لتحديث نظام تشغيل الكون. ضمان استمرارية الكون. تساعد مؤسسة الكتاب المرقوم في ضمان استمرارية الكون من خلال حفظ بياناته وتحديث نظامه. مؤسسة الغيب. مؤسسة الغيب هي أسمى الهياكل في اللوح المحفوظ، فهي تخفي أسرار الله تعالى وخططه للكون، وهي المكان الذي لا يطلع عليه أحد سواه. تحفظ وتخفي هذه المؤسسة أسرار الله تعالى التي لا يمكن لأحد الاطلاع عليها. اختار الله تعالى لقيادة هذه المؤسسة الحساسة ملائكة مقربين منه، لا يتعبون ولا يخطئون أبداً، يقومون بواجب حفظ أسراره وحماية اللوح المحفوظ من أي عبث أو تغيير. توجد في اللوح المحفوظ مؤسسة خاصة بحفظ وتدوين أعمال الخلق في كتب تسمى أم الكتاب. هذه المؤسسة مقسمة إلى جزئين. الجزء الأول سجل الحسنات، يخصص هذا الجزء لأصحاب اليمين، وهم الفائزون في يوم القيامة. يسجل فيه كل ما قاموا به من أعمال صالحة. الجزء الثاني سجل السيئات، يخصص هذا الجزء لأصحاب الشمال، وهم الخاسرون في يوم القيامة. يسجل فيه كل ما قاموا به من أعمال سيئة. أعزائي، لا ريب أن يوم القيامة آت لا محالة،
يوم نطالع سجل أعمالنا بأكملها في كتاب يقدم إلينا في ختام رحلتنا الدنيوية. يتلقى صاحب اليمين كتابه بيمينه فرحاً غامراً بعد اكتشافه مصيره السعيد. يزداد شعوره بالسعادة والبهجة مع كل صفحة يطويها، فيتلهف لمشاركة سعادته مع الجميع، فيقول لكل من لقيه: هاؤم اقرأوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه. بينما يتلقى صاحب الشمال كتابه بشماله، يملأ قلبه الحسرة والخوف من محتواه. يزداد شعوره بالخزي والعار مع كل صفحة يطويها، بينما يزداد صراخه وندمه على ما فعله في الدنيا. يتمنى لو لم يرى هذا الكتاب أبداً، فيردد بلسان حاله: يا ليتني لم أوت كتابيه. ولكن هيهات، يومها يكون الأوان قد فات، وحان وقت الحساب، وبات الندم لا يجدي نفعا. فلنستثمر هذه الحياة الدنيا ونحسن أعمالنا، ونعد أنفسنا ليوم الحساب، يوم لا ينفع فيه مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. بعد انتهاء الأشغال في عالم الشهادة، يمضي الله في رحلة الخلق نحو آفاق جديدة. يصبح نظام الله جاهزاً لبدء خلق أي كون وفقاً لمشيئته وإرادته. في الحلقة القادمة سنشهد كيف يمد الله جسراً من بيته إلى المكان المختار ليكون مسرحاً لانطلاق أشغال جديدة في رحلة الخلق. سنرى قدرته وعظمته في إبداع عالم جديد بكل ما فيه من عوالم ومخلوقات. إنه الكون. لا تنسوا الانضمام إلينا في هذه الرحلة المثيرة، رحلة عبر الصراط المستقيم إلى بوابة إبداع جديد، حيث سيشرع الله في خلق الكون بيده خطوة بخطوة. ونجيب على سؤالكم الأزلي: كيف خلق الله الكون؟ فتابعونا.